والحمد لله احساس زوين، وانا فخورة جدا حيت انني قدرت نربح هذا اللقب، وهذا اللقب كان هديه للمغاربة كاملين اللي كانوا كيشجعوني ومسانديني، كنشكرهم من هذا المنبر. لعبت ضد بطلة كبيرة بزاف، هي بطلة عالمية منى بيجي. الحمد لله قدرت انني نربح، ومن هذا المنبر باغا نشكر الجامعة بزاف اللي وقفت معنا من جميع النواحي، انه وفرت لنا كل شيء باش اننا نكونوا مرتاحين لا في ال moral وكل شيء. كنشكر جميع مكونات ديال الكره الحديدية، الجامعة الملكية المغربية الكره الحديدية اللي وفرت لنا جميع الظروف باش نحققوا هذا الانجاز. وحنا كنا زعما هذه خدمة ديال واحد تقريبا واحد 45 يوم حتى 50 يوم وحنا خدامين على هذا اللقب. والحمد لله اليوم بطلة سكينة قدرت انها تفوق على بطلة العالم في التسديد بالدقه، وهذا الشيء راه ماشي سهل انها هي معروفة على الصعيد الدولي. وسكينة اليوم حققت الاهم الا وهو التتويج بالميداليه الذهبية لكاس افريقيا في نسختها التاسعة. والحمد لله كنهديو هذا الفوز هذا لجميع مكونات الكره الحديدية، لجميع الممارسين والممارسات اللي شجعونا كما شفتوا في هذا في les tribunes. الحمد لله وقدات تحقق هذا الفوز هذا بالارادة ديالها وبالشجاعه ديالها منذ البداية حتى النهاية.